أبنائي وبناتي طلاب الصف الأول الثانوي. النهاردة بنتكلم على في الجيومتري division of a line segment. And if you have 2 points, point A equal x1, y1 and point B equal x2, y2, how to find the midpoint between these 2 points. The midpoint between A and B equals x1 plus x2 over 2, comma y1 plus y2 over 2. For example, if you have point A equals 3,5 and point B equal 1, -1, and the question find the midpoint of the line segment AB. How to find the midpoint of the line segment AB? By using the rule add x components over 2 and y components over 2. So x1 plus x2 over 2, comma y1 plus y2 over 2, which equals 3 plus 1 over 2, 3 plus 1, which equals 4, 4 over 2 equals 2, and 5 plus -1 over 2, 5 plus -1 equals 4, 4 over 2 also equals 2. طبعا يا شباب ده ورقة الجراف ممكن نستخدمها عشان تساعدنا كويس قوي في الدرس ده. In the second example, if the order pair 3,6 is the midpoint of the line segment AB, and you have point A equal -3,7, find the coordinates of the point B. هو هنا جايب لنا الميد بوينت، هو هنا جايب لنا البوينت A، عايزين الكوردينيتس بتاعت البوينت B. فطبعا the midpoint of AB equal x1 plus x2 over 2, comma y1 plus y2 over 2. يبقى يا مستر 3,6 equal -3 plus x over 2, comma y plus 7 over 2. طبعا نقدر نجيب الاكس لوحدها ونقدر نجيب الواي لوحدها، وهو ده اللي احنا عايزينه. يعني دلوقتي 3 -3 plus x over 2 equals 3. وعندك 6 equals 7 plus y over 2. بالنسبة للحكاية بتاعت الإكس هتقول لي -3 plus x equals 6، يبقى الإكس equals 6 plus 3 9. 7 plus y equals 12، يبقى y 7 minus 12 minus 7 equals 5. يبقى البوينت بي اللي هو بيتكلم عليها أو بيسأل عليها 9,5. وما زلت أؤكد إن ورقة الجراف تساعدك كويس أوي في الدرس ده. Find the example. Find the coordinates of the points which divide the line segment AB into 4 equal parts. وادالنا البوينت A وادالنا البوينت B. طبعا انا هنا هجيب نقطه هي الميد بوينت بين الاي والبي اللي هي البوينت سي. سي ميد بوينت بتاعت الاي بي. ازاي هجيب السي؟ هعمل ادنج للاي والبي واللي يطلع اعمله ديفايد 2. يعني 8 بلس -2 اوفر 2، 8 بلس -2 6، 6 اوفر 2 ب 3. طب -3 بلس 6 ب 3 اوفر 2. طيب كده جبنا البوينت سي. نقدر نجيب الميد بوينت بتاعت الاي سي، ونقدر نجيب الدي الميد بوينت بتاعت البي سي. هنجيب الاول الدي الميد بوينت بتاعت البي سي. هنعمل البي بلس السي اللي احنا جبناها واللي يطلع ديفايد 2، يعني -2 بلس 3 اوفر 2 و6 بلس 1.5 اوفر 2. كده جبنا الدي. طيب E is the midpoint of AC. يبقى ال E يا مستر equal A plus C over 2. يعني 8 plus 3 over 2, comma -3 plus 1.5 over 2. وكده جبنا C وال D وال E. If you have 2 points, point A equal x1, y1,
والبوينت B x2 y2 وعندي point اسمها C. This point C divides AP line segment. البوينت C بتقسم ال AP line segment in the ratio M2 to M1. فدلوقتي بقى لما تجيب ازاي الاوردر بير بتاعت البوينت C. البوينت C ليها اوردر بير x1 x, y. الاكس كوما y بقى بص بقى في الريشيو اللي مش بتاعتها. يعني الاكس 1 واي 1 اللي جنبها مش الام 1 فالام 1 هي البعيده عنها يبقى هي الام 1 اللي بتتضرب فيها. ام 1 تايمز اكس 1 واي 1 بلس ام 2 تايمز اكس 2 واي 2 الكلام ده اوفر ام 1 بلس ام 2 وكده بنجيب الاوردر بير اكس كوما واي سواء كان الديفيجن internally او externally هي نفس الكلام. تمام. تعالى بص كده. Find the coordinates of the point C which divides AB vector internally in the ratio 1 to 2 واداك البوينت A 1, 2 واداك البوينت B 4, 5. طبعا انت الاول بتقول البوينت A اللي هي طبعا الكايند اوف ديفيجن internally هو قايل البوينت A اللي هي 2 1, 2 اللي هي x1 y1 البوينت B اللي هو x2 y2 والريشيو 1 to 2 اللي هي m2 to m1. كده بقى نكتب الرول C equal x, y m1 مضروبه في x1 y1 بلس m2 مضروبه في x2 y2 over m1 plus m2. نعمل substitution مكان ال m1 ب 2 وال x1 y1 هي ال 1, 2 مكان ال m2 ب 1 وال x2 y2 اللي هي 4, 5 ونمشي وراها ونجيب الاوردر بير بتاعت البوينت سي هتبقى 2 plus 4 over 3 و4 plus 5 over 3. وبعد ما عملتها بص لو انت رسمت بقى الاي والبي والسي وجيت تجيب الريشيو هتطلع لك الريشيو السليم عن طريق الديستنس بين الاي والسي والبي والسي. برضه هنا find the coordinates of the point C. البوينت C دي which divides عامله division لل AB vector internally in the ratio 1 to 4 والبوينت A negative 1, negative 1 هي دي ال x1 y1 والبوينت B 9, 4 اللي هي دي ال x2 y2. طبعا ال kind of division internally هو قايل صراحة إن ال kind of division internally البوينت A اللي هي 1 negative 1, negative 1 البوينت B اللي هي 9, 4. عايزين نجيب البوينتس طبعا ال M2 to M1 1 to 4 بتعكس الريشيو. فدلوقتي تكتب الرول C اللي هو ال X وال Y equal M1 times X1 Y1 plus M2 times X2 Y2 over M1 plus M2. هنشيل ال M1 ونكتب مكانها 4 ونشيل ال M2 ونكتب مكانها 1. يبقى 4 هنضربها في النيجاتيف 1 والنيجاتيف 1 بلس 1 هضربها في ال 9 وال 4 الكلام ده اوفر 1 بلس 4 اللي هو ال M1 وال M2. طبعا نضرب بقى ال 4 في اللي جوه وال 1 في اللي جوه. نيجاتيف 4 بلس 9 اوفر 5 1 نيجاتيف 4 بلس 4 ب 0 اوفر 5 ب 0 يبقى 1, 0 اهو. يبقى هي الكوردينيتس بتاعت البوينت سي 1, 0 زي ما قلت لك. بص ما هو بص بقى لو جيت بصيت على الرسمه اديني رسمت ورقه جراف كتبت البوينت A 1, negative 1 والبوينت B لا البوينت A negative 1, negative 1 البوينت A أو negative 1, negative 1 أو لو رسمت البوينت A negative 1, negative 1 ورسمت البوينت B 9, 4 البوينت C اللي أنت جبتها دي بص ما هو كده ال AC الريشيو بتاعته 1
بالنسبه للريشيو بتاعت البي سي اللي هي 4. هنا بقى في example number 6 you have point A 3,-1, point B equal 5,2. Find the coordinates of the point C which divides AB vector internally where twice AC equals 3CB. طبعا هنا هنجيب ال AC over CB اللي هي 3 over 2 وده هنقول والC هنا عامله kind of division internally لأن الريشيو طالع positive يا مستر. دلوقتي عندي ال A اللي هي x1 y1 والبوينت B اللي هي x2 y2 عشان نكتب البوينت C طبعا الريشيو M2 to M1 3 to 2 هنجيب دلوقتي C اللي هي M1 times x1 y1 plus M2 times x2 y2 over M1 plus M2 تعمل دلوقتي ال M1 ب 2 يبقى 2 هضربها في 3,-1 plus 3 هضربها في 5,2 over 3 plus 2 طبعا 2 times 3 ب 6 و 2 times -1 ب -2 3 times 5 15 و 3 times 2 ب 6 هعمل بقى 6 plus 15 over 5 و -2 plus 6 over 5 يبقى البوينت ليها اوردر بقى 21 over 5 4 over 5. الرقم اي نعم شكله مش عاطفي بس هو كده. If you have point A equal 3,4, point B equal -5,2, find the coordinates of the point C. ادالك 3AC equal twice CB. هتجيب لي دلوقتي C عامله divide AP internally يبقى عندك البوينت A 3,4 عندك البوينت B -5,2 هتجيب AC over CB AC over CB اللي هي 2 to 3 اللي هي M2 to M1 يعني M2 to M1 equal 2 to 3 بنكتب بقى C اللي هي X, Y نكتب الرول بتاعها M1 هنعمله times X1 Y1 plus M2 times X2 Y2 over M1 plus M2 ونعمل substitution. مكان ال M1 هنكتب 3 ومكان ال X1 Y1 3,4 plus مكان ال M2 هنكتب 2 مكان ال B اللي هي X2 Y2 اللي هي -5,2 over 3 plus 2 طبعا اضرب في ال 3 في اللي جوه واضرب ال 2 في اللي جوه يبقى 9,12 plus -10,4 over 5 طبعا 9 minus 10 ب -1 over 5 والثانيه 12 plus 4 ب 16 over 5. If you have point A 3,4 وعندك البوينت B -2,3 find the coordinates of the point C عامله divide مين؟ بص بقى ركز هو قايل لك هنا divide مين؟ AB ولا BA؟ BA externally by the ratio 4 to 3 يبقى C عامله divide للBA externally طالما الكلام كده يبقى ال X1 Y1 ال X1 Y1 هي ال A ولا ال B؟ لا هي ال B لأن هو بدأ بال B. طب وال X1 وال X2 Y2 هو ال A وال M2 to M1 -4 to 3 نكتب برضو الرول هو C نفس الرول اللي احنا كنا كاتبينه قبل كده. ما هو كده ال M2 ب -4 وال M1 ب 3 ونعوض يعني 3 هنضربها في ال -2,3 minus 4 هنضربها في 3,4 over M1 plus M2 يعني 3 plus -4 وتمشي وراها هضرب ال 3 في اللي جوه واضرب ال -4 في اللي جوه
وبعدين تجيب الاكس وتجيب الواي، وزي ما قلت لك لو رسمتها على ورقه الجراف هتلاقي الكلام ايه؟ واقعي. يعني ايه بمعنى واقعي؟ هتلاقي البي سي اللينس بتاعها والسي اي اللينس بتاعها، هتلاقي الريشيو بتاعته 4:3. هنا جايب لي البوينت A 1,-3، البوينت B 4,3، وبعدين find the coordinates of the point C which divides AP externally in the ratio 2:5. يبقى دي ال M2 to M1 -2 to 5، وال C عامله dividing لل AP externally. عندك البوينت A هي ال X1 Y1، عندك البوينت B هي ال X2 Y2، والريشيو M2 to M1 2 to 5، ده نيجاتيف 2 to 5 هي نكتب الرول او بنعمل substitution. يبقى اهو 5 هضربها في ال 1,-3 ماينس، ليه ماينس؟ ما هو اكسترنال بقى، ماينس 2 تايمز 5,3، هضرب ال 5 في اللي جوه والنيجاتيف 2 في اللي جوه او ال 2 في اللي جوه. 5 minus 8 بنيجاتيف 3 divide 3 بنيجاتيف 1. نيجاتيف 15 minus 6 بنيجاتيف 21 over 3 بنيجاتيف 7. يبقى البوينت سي ليها اوردر بير نيجاتيف 1, نيجاتيف 7. هو هنا برضو في example number 10 if you have point A 3,-1 وعندك point B 5,2 find the coordinates of the point C. وسابك بقى قال لك ال C belongs to AP ray، بس ال C belong لل AP line segment. هنا دي مش belong، دي does not belong. دي المفترض هو جايب لك does not belong. يعني هنا عفوا يا شباب، هنا C does not belong AB. يبقى طالما ان هي does not belong يبقى kind of division external. يبقى دلوقتي اهو بتكتب ال AC over CB 3:2 يعني، وعندك ال A 3,-1 وال P 5,2 وال M1 to M2 3:2. هي الريشيو هتبقى فيها واحده نيجاتيف عشان هنا kind of division externally. عرفنا منين؟ تاني في الجيفن هو قايل ال C belongs to AB ray. الجزء الثاني بقى قال لك C belong to AP line segment، لا ده هي does not belong to AP line segment. طيب دلوقتي بقى نعمل substitution يا شباب. يبقى 2 هضربها في 3, -1 minus 3 هنضربها في 5,2 over 2 minus 3. طبعا 6, -2 و 15 minus 15,6 over -1 يبقى 9,8. هو ده الكوردينيتس بتاعت البوينت C. بأكد تاني في الاكزامبل ده C does not belong to AP line C. If point A 3, و point B -2,3 find the ratio by which the point C belongs to AP straight line divides the line segment AB. Given that وجايب لك البوينت C 8,-7. هنا جايب لك ال A وال B وال C وما جابش الريشيو، وبيقول لك كمان determine the type of division. تعالى نمشي مع الاكس او مع الواي، واحده منهم. يعني اهو انا كتبت x equal m1 x1 plus m2 x2 over m1 plus m2. مكان الاكس هكتب 8 والاكس 1 ب 3 والاكس 2 -2. يعني 8 equal m1 times 3 plus m2 times -2 over m1 plus m2. واعمل cross multiplication 8m1 plus 8m2 equal 3m1 minus 2m2. نجيب ال m1 مع بعض ونجيب ال m2 مع بعض. يعني 8m1 minus 3m1 equal -2m2 minus 8m2. left hand side 5m1
والرايت هاند سايد نيجاتيف 10 M2. يبقى كده M2 over M1 هتبقى 5 over نيجاتيف 10 اللي هي مستر نيجاتيف هاف. طالما الريشيو طالعه بالنيجاتيف يبقى type of division external. هنا if you have point A 4, negative 3, point B 9, 4, find pi ratio, يعني عايز الريشيو find pi ratio by which the line segment AB divides by the point of intersection with x-axis. وتقول لي التايب اوف division. ما هي البوينت اللي موجوده على الاكس اكسس دي ليها اوردر بير مهم. اولا البوينت A هي x1 y1 والبي بي هي 9,4 هي x2 y2. البوينت بقى اللي موجوده على الاكس اكسس دي هتبقى x, 0. يبقى الاحسن نمشي مع الواي كوردينيتس. يعني ايه؟ نقول 0 equal m1 y1 plus m2 y2 over m1 plus m2. طب ما هو مش عارف ال m1 وال m2، ما هو ده اللي انا عايزه. لكن ال y1 عندي بنيجاتيف 3 وال y2 عندي اللي هي 4. يعني m times negative 3 plus m1 times negative 3 plus m2 times 4 over m1 plus m2 تبقى نيجاتيف 3 m1 plus 4 m2 ب0. اودي واحده منهم الناحيه الثانيه يبقى نيجاتيف 3 m1 equal نيجاتيف 4 m2. يبقى m2 over m1 equal 3 over 4. طالما طالع بوزيتيف يبقى type of division internally وكده جبنا الريشيو 3 over 4 والkind of division internally. Example 13. If point A 5,2, point B negative 3,1, find the ratio by which the line segment AB is divided by its points of intersection with the coordinates axis. Determine the type of division. طب الأول أنا باخد نقطة C, point C. The point C اللي هي 0,y ده موجودة على الواي اكسس. طيب يبقى وعندي الاي x1 y1 وعندي البي x2 y2. بمشي بقى مع الاكسات يبقى 0 او الاكس ايكوال m1 x1 plus m2 x2 over m1 plus m2. مكان الاكس بكتب 0. 0 equal m1 times 5 plus m2 times negative 3 over m1 plus m2. بعمل cross multiplication يبقى 5 m1 minus 3 m2 ب0. بودي واحدة منهم الناحية التانية يبقى 5 m1 equal 3 m2. يبقى كده m2 over m1 و 5 over 3. يبقى كده طالما الريشيو طالع بالبوزيتيف هو ده الريشيو اللي كان عايزه. والتايب اوف ديفيجن طالما الريشيو بوزيتيف يبقى التايب اوف ديفيجن يبقى الكايند از انترنال. طيب البوينت بقى اللي موجوده على الاكس اكسس هتقول لي اكس, 0. يبقى كده انت طبعا عندي الاكس 1 واي 1 وعندي الاكس 2 واي 2. هكتب بقى اكس هكتب واي اسف. ما هو واي ايكوال m1 y1 plus m2 y2 هنكتب y equal m1 y1 plus m2 y2 over m1 plus m2. 0 equal m1 times 2 plus m2 times 1 over m1 plus m2. تعمل cross multiplication يبقى 2m1 plus 1m2 0. اودي واحده منهم الناحيه الثانيه يبقى 2m1 equal negative m2. يبقى عندك m2 over m1 الريشيو طالعه بالنيجاتيف يبقى الكايند اوف ديفيجن externally والريشيو طالعه 2 to 1 او نيجاتيف 2 to 1. وادي الرسمه بتاعتها اللي بتوضح لك ان الكايند اوف ديفيجن external.
if C, D are the points of intersection of the line segment AB with the axis, coordinates axis. Find the ratio. أول حاجة عايزين نجيب الريشيو by which C and D divides AB. يعني عايزين نشوف إن البوينت C عاملة divide للAB، الريشيو كام؟ وبرضه البوينت D. وبعدين كمان determine the type of division. even that وجايب لك ال A negative 5,7 وجايب لك البوينت B negative 3,2. هتقول طبعا ال X1 Y1 هي ال A وال X2 Y2 هو ال B والبوينت C أنا واخدها 0, Y دي بوينت موجودة على ال Y أكس. تاني أدي ال A وأدي ال B. أروح كاتب بقى أمشي دلوقتي مع الإكسات. X equal M1 X1 plus M2 X2 over M1 plus M2. يبقى 0 equal M1 times negative 5 plus M2 times negative 3 over M1 plus M2 cross multiplication يبقى negative 5 M1 minus 3 M2 بزيرو. أودي واحدة منهم الناحية الثانية يبقى negative 5 M1 equal 3 M2 يبقى M2 over M1 equal negative 5 over 3. وطالما الريشيو طالع بالنيجاتيف يبقى type of division external. آخر حاجة بنتكلم على الجي، فهناخد بوينت موجودة جي ده equal x, 0 هي بوينت موجودة على الاكس اكسس. طبعا ال A هي ال x1 y1 ال B هو ال x2 y2 وبكتب ده y equal ما هو نكتب y equal يعني دلوقتي مستر هنكتب y equal m1 y1 y equal m1 y1 plus m2 y2 over m1 plus m2 يعني 0 equal m1 times 7 plus m2 times 2 over m1 plus m2 تعمل cross multiplication يبقى 7m1 plus 2m2 equal 0 يبقى 7m1 equal negative 2m2 يعني m1 over m2 m2 over m1 بنيجاتيف 7 over 2. وطبعا طالما الريشيو طالع بالنيجاتيف يبقى type of division is external. يا رب تكون الحصة كويسة، يا رب تكونوا استفدتوا استفادة كبيرة جدا، يا رب تكونوا استمتعتوا وخلصتوا الدرس. طبعا بأكد عليك ان الدروس اللي زي كده ما تقعدش تتفرج عليا، لا ده تقعد تمسك القلم وتحل كده وربنا يوفقك كده ان شاء الله.